متشائم شخصيا، انا ك personnalité كنت متشائم حتى 2011 2012، كنت انسان متشائم، وما حدي كنت متشائم هي المشاكل. وكنتي خايف من الفاكتورات الضو تجيك غاليه، غادي تجيك غاليه. كنتي خايف من هادي، غادي تجي. خايف الطوموبيله تخسر لك هذاك الشهر، غادي تخسر لك هذاك الشهر. اقسم بالله من هذيك الوقيته ملي تبدلت، ما بقيتش تنفكر، وليت تنفكر بايجابيه، كنشوف المشكل بايجابيه، كان حياتي كنعالجها بايجابيه. اقسم بالله حتى كلشي ولا ميسر، والله العظيم. راه في الديانة هادشي كاع ما نقولوا، خدام به راسي. انت علاش جبتي هذه القضيه؟ حيت راه واحد المرة عقلت انا كنت partagé ت شي لعيبة شحال هادي. سير اخويا خدم، خدم، غير حاول حيد عليك هذاك التفكير السلبي، يكون ايجابي في الحياه. شوف، انا تنقول لكش طبق هذا الشيء غدا غادي تولي لاباس عليك وغدا غادي تيسر لك، لا. وداك الشيء ما تعرف 6 شهور، 7 شهور، عام، عامين. المهم خليك ايجابي. اقسم بالله كنت انا واحد الانسان وعرفتي تنخاف من المشاكل وديما في المشاكل، كنت تنفكر في المشاكل، ديما المشاكل، وتبدلات. وبزاف الناس اللي ولاو بدلوا حياتهم، ولاو تيفكروا بشكل ايجابي، تبدلات حياتهم بشكل ملفت. السلام عليكم خويا. شكرا على متابعة الفيديو. للتواصل معنا المرجو ترك رسالة على الأرقام التالية.